نصيحة من اختك الصغيرة، انا دا اقول لك لا، يجي يوم تفكر. لا. فان شاء الله يا رب يكتب لكم الراحة الحقيقية والاستقرار الحقيقي والوعي الحقيقي والنضج الكامل، وتكونون اسره جدا حلوه، اسره جدا واعية ومثقفه، وان شاء الله يا رب تكونون انتم واعيين ومثقفين على قدر المستطاع، قدر الامكانيات الموجوده. الله يسلمك. موفقين. الله والديك. عيونكم. شباب، انطونا هديه، هم زين ما بكيتي حتى ما نطلع فاضي. لا، بسرعة تبكي، والله بسرعة تبكي، يعني حدا تزعل لازم او انا ازعل لازم انا ارجع راضيها. إيه، غصب ما عليك، هذا الموجود. لا. هذا والله هي تزعل انت ترضيها، انت تزعل انت ترضيها. لا، ولا انا زعلت. انت ترضيها. والله. لا، شنو نشتغل عندكم يعني احنا، صح لو لا؟ اي صحيح. خلاص، انا يمش، لا تخافي، انا بظهرك، فوتي وانا وراك، هدي وانا وراك. لا، ماكو احد بظهرك هنا، لا عليك بيهم، ما يقبلون يتزوجون، بس واحد حسن مورطي ويوميا نقول له عوف لوزه، عوف لوزه. يعني هسه شنو، انا وحدي؟ هسه انت وحدك. لا والله. والله انت ترضيها ترضيها. زين، تجين وياي؟ لا، ما اجي. لا عيني، مو هيك، مو لهالدرجه. لا يا بيتي وياك. حبيبتي، الله يسعدكم ان شاء الله. هذه هديه مقدمه من جراند سماره، من توما العزاوي، تخابريها وتحجزين يمها بعد ما يوافق السيد طبعا يعني، وتروحين تشكشكين وجهك الحلو من نضاره، فيتامين، تسوين تنظيف بشره وكل الهلا. الله يسلمك. نورتينا، مع السلامه. الله يسلمك. sorry يعني تشاقيت وياك. لا. ما عليك، اختك كبيره. على راسي. مع السلامه. الله وياك. راسك الف هلا. مشاهدينا الكرام، الله يسعدكم ويوفقكم على قدر مفهوم الزواج بالنسبة لكم، على قدر مفهوم الحياة، الحب، الأمور وهذه التفاصيل. دائما يسألونا أنه أنت ليش تقولين عمري وحياتي للناس المتزوجين هم أطفال هم أو يعني مو بالعمر الوعي الكافي، هو مدى يستأذني حتى يتزوج، هو متزوج وحياته سعيدة ولازم يتزوجته. فأنا كل اللي علي أنه أنا أتمنى لهم الخير، المحبة والسلام. فأكيد أتمنى لكم الخير والمحبة والسلام بأي قرار أنتم تتخذوه بحياتكم. هذه حياتكم مو حياتي، مثل ما هي حياتي ومو حياتكم. شوفكم بخير. وين رايحين؟ فاصل كلش صغير، راجع لكم من جديد. مرحبا. مراحب، يا اهلا وسهلا بك اختي العزيزه، الله يبارك فيك. احنا قبل كل شيء خاف حرجناكم، هم اخذنا من وقتكم، يعني نرجو المعذره، بس احنا اشد المعجبين بحضرتك، الله يبارك فيك. صار لك ربع ساعة تقول لي خاف، تقول لي الحمزة خاف احرجك حمزة، خاف ما عندك وقت. احكي لك احنا، شوف زين استاذ حمزة ايش يقول لك؟ يقول لك لا، على عيني وعلى راسي، بس ناخذك لقاء. احنا اعلاميين، احنا الاحراج بعيد علينا، احنا ناس صريحة. ان شاء الله، اسال الله التوفيق لحضرتك. يعني اتشرف اسولف وياك. الله يبارك فيك يا غالي. شنو المشكلة؟ انا اعرف حمزة ما يقدر يجمعنا اثنيناتنا بصورة، يعني واحنا ما يدرون انه انا صاعده على دجه. قصيرة وانا طويل، يجوز. يعني انا مو قصيره، انت طويل هواي، يعني ما يدرون انا صاعده على دجه، واذا شوية اتطور اصعد على الكرسي، يعني ما يصير. الله يبارك فيك يا غالي، تسلمين لي. ايش قد طولك؟ 197. الله يحفظ، اريد اقول ما شاء الله متى تطلع، الله يحفظك والله. يا غالي، اي والله العظيم جديات. 97 يعني 200. اي، 200 الا. يعني اذا تسوي سبايك 200. اي تقريبا، اي، مشوفني لابس شبكة ونغطي يعني. هاي على مودي. إي، على مودي. حتى شوي اطلع بطولك. الله يبارك زين. فيك. انت متزوج لو لا؟ لا. احسن، يعني انت لازم تتزوج مواصفات خاصه. طبعا، وما جاي القاها. حقك، فرق الطول كلش. اي، جاي اسوي search، ما جاي القى بالموضوع شوية، اكو عقده عندي ما جاي افكها. الله يبارك. يا مواليد؟ مواليد 95. ما شاء الله صغير، يا ربي صغير وايد، طويل وايد. الحمد لله والشكر. عمرك كلش قليل، بس ما شاء الله كلش طويل. إيه، احنا على خوالنا طوال. اخوالك طوال وعمامك؟ عمامي لا، اقصار. صح؟ إيه. الحمد لله والشكر، ما طلع. الشكر. تحياتنا. الله يبارك فيك. عغص عمامك يشاورون. اي، شوي راح تصير شوي. زين، الله يحفظك ان شاء الله. احكي لي انت من يا منطقة؟ اني من سكنة حي الجهاد. حياك. بس حاليا بالاعلام. شو عندك بالعامريه؟ إيه، والله دائما يعني منطقتنا جميلة وناسنا وحبايبنا، وجينا دائما يعني نجي نتعشى هنا مطعم فراوله، زين، إيه، جينا نتعشى وشفناكم. انا يعني صراحة دخلت يعني مداخله مباشرة سريعه، اي يعني جيت قلت من اشد المعجبين بحضرتك اولا، اختنا الغاليه، واسال الله التوفيق بحق محمد وال محمد. ولا عينك. وقلت القي شعر. حمزة شعر، تعال يلا. الله يبارك فيك. اول شيء تحياتنا للشاعر السيد يحيى العلاق. تحياتنا له اكيد يعني. من خلال القناة اريد اوصل رسالة لشخص هسه راح يشوف الفيديو. اي. هم يحيى العلاق ما تنشخص، يعني اكيد شخصه. اعترف اعترافات خطيرة عندي. يلا. يقول صح اعتب جبتها، شبيدي غير اعتب. بالله بغيرتك عود انت هم تحب؟ والله ما ادري. تعرفوا الحب شنو؟ اشرح لي وانا اكتب. يتعب، لا وحقك انت اللي تتعب، تتحجج علي ما افتهم شو تريد، تزعل تختلف وبسالفه تشلب. اي والله. الحب تضحية، وانت شو وقت ضحيت؟ من يومك تدور حار ومقسم، احتاجك اريدك يمي ما القاك، وين التضحيات؟ تصدق تكذب؟ ما ادري والله، يعني صح لسانك. قاطعتك. وين اعذرني. التضحيات؟ صدق تكذب. قاطعتك اعذرني، استمر يا طيب. الحب اهتمام، ونفرض اهتميت ساعة ومن بعدها الوضع ما يعجب، لما تروى مني الذب ذب وتروح حمالي، بشر مو طاسه مال تحب. سلامتكم. صح لسانك. سلامتكم. الله يعوضك خير. الله يبارك فيك يا غالي. اي شيء يريح قلبك. الله يبارك فيك يا وان غالي. شاء الله يا رب تاخذ الشخص الصح. تسلمي لي، تسلمي لي يا طيب. تتزوج وتستقر وتعيش حياتك. الله يبارك فيك يا غالي، ممنون منكم. بس انطيك هديه، هذه هديه مقدمه من شركة رحلات النبع للسفر والسياحه. شكراً. تروح الاربيل تغير جو، بلكي تحفظ لنا قصايد جديدة ونشوفك. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. الله يبارك فيك، توفيق ان شاء الله وقناتكم. مع السلامة، ألف هلا. مشاهدينا الكرام، يعني من أحكي لكم على حبكم يحتاج لي حلقة خاصة، أشكركم، سولف وياكم وأحبكم بها أكثر، لأن أنتم تشوفون هسه أكو تجمع ناس حوالينا لحبهم البرنامجنا، برنامج الكل عائلة عراقية، برنامج حظك حلو، اللي المفروض احنا نسميه حظنا حلو مو حظكم حلو، لأن احنا اللي نكون سعيدين وفخورين بكل شيء انتم تقدموه لنا بحب، ابتسامة، كلمة طيبة، دعوة حلوة، دائما تشكرونا لأن جينا للمناطق الخاصة، مناطقنا ببغداد وعموم محافظاتنا. كل الحب والتقدير لكل متابعينا بمختلف الدول العربية والدول بأوروبا وأيضا المحافظات العراق وحتى أهل بغداد كرخ ورصافة، تحياتنا لكم، الله يساعدكم. شلونكم؟ هاي شلابسين؟ الله يسلمك، الله يحفظك، حياك الله، الله يحفظك. شادي شو الحلوة؟ انت الحلوة ست فاطمه. ناقصكم شوبي بالانبار. والله على راسي الشرف. ها هي دللي ولا يهمك. الله يسلمك، اكيد على راسنا. العامريه الضيف كلها بالانبار واهل الانبار وقناتكم الحلوة، وانت الانسانة والكادره، نتشرف بكل بشر احنا، وندعي الامن والامان لهذا البلد ان شاء الله، من الانبار وللجنوب كل الدنيا ان شاء الله، الله يديم. انت ايش تسوي؟ والله اني عندي اشعار كاتبها. انا ثاني دا اقول لك شو ملتهي بالتليفون واني دا اسوي اخر. الوتر الحساس إن شاء اي. الله. على الوتر الحساس ان شاء شفتوا فاطمة سويتوا search، طلعوا لها شعر، لازم تصعد ترند. الله، الله يديمك. يلا يسلمك. ولا عينك، شو تسمعني؟ كاتب شعر. انت تكتب لو تسمع؟ اكتب اني واما اسمع نفس انا الكلام. احس نفسي شايفتك بس ما اعرف وين. انت مصور ويا ذاك العام الحجابات. شفت حمزة قبل شوية ذكرنا الموضوع، الولد اللي صورنا وياه العام بالحجابات، هذا هو. شفت؟ اتذكر والله قبل شوي ذكرتك. الله سبحان. يحفظك، الله يسلمك. يعزك الله ويرزقك يا رب. زين، هسه شنو راح تقرا لي؟ قلت يقولوا لك نصيحة ورايدي لك خير. يقولوا لك ذولا قرايبنا مو؟ نيل من اي okay، يقولوا لك نصيحة ورايدي لك لك خير في مظهر براءه وهم لب الشر، الوصلوا لك رسالة عني بالموزين، يريدونك تروح تعوف نبعثر، يا خير الحكوا لك بيها ذول الناس، يا نصح الكذب بالحقد يتعبر، ذولا الما رضولك تبقى انت وياي، ناس من الحقد جوانا بس تحفر، روح الثاني انت وانت كل دنياي، يا ذخر الشيبت وتتشايت من نكبر، تظل انت الملك ومدللك يا هواي، ويظل حبك كبير بقلبي ما يصغر. الله، صح لسانك. صاحب دنيا ان شاء الله. اكو شخص تهدي له هذا والله مار بهذا الموقف؟ هو طبعا موقف يعني يصير بكل انسان ويكتب لا عليه أساساً. ما يصير بكل انسان، انت مار بهذه التجربة لو لا؟ هو تقول لي بكل انسان. هو شنو المعنى القصه؟ صار وجهي احمر اكو شيء. خير وبركة. القصة شنو القصه؟ يقولوا لك نصيحه، يحكوا له عني اساس انه هم كذا. مو زين هم. انا ادري سالوني. okay. اعطينا هديه، طيب، الله يحفظكم. صراحة نشكر كادركم اهتمامه، يعني منتبهين عليكم انتم، خاصة منطقة العامريه اكثر من مرات معدده، يعني العامريه، ونشكر كادر الفلوجه، قناة الفلوجه بالاكمل، والله يديمكم ويديمكم العراق حبة ومرحبا وبكم بكل مكان من الجنوب للشمال، وانت انسانه كلش ناجحة في وقت قصير، هاي رسالة يعني نوصلها، في وقت قصير هذه الانسانة وصلت المرحلة ما حد يقدر يوصلها من خلال قناة الفلوجه، وشكر للكادر والكل محبينا ان شاء الله. حياكم العامريه، والعامريه مفتوحة لكل بشر. ترحب بكم. شكرا. عيوني لكم. يحفظك ويحفظ اهل العامريه. الله يحفظك، الله يطيبك اختي العزيزة انت، الله يديمك. الله يسلمك. نسيتني الهدية اصلا، خجلتني. عيوني. فدوى لعيونك. شفتك هدية. الله يسلمك ويعزك.